بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد. شلون كان عين؟ ان شاء الله تكونن بخير وصحة وعافية وبأحسن حال. وفيديو اليوم ان شاء الله يعجبكن، واذا عجبكن لا تنسن اللايك والاشتراك، واكون ممنونة من عندكن. ومثل ما قاعد تشوفن اليوم الغداء سهل وبسيط وغير مكلف. هاي لوبيا سلقت وقلت يعني انقع بيها خبز. هو هذا كان الغداء، فأني خليتها فورة واحدة على الطباخ وبعدين جبتها على الصوبة وخليتها يعني من وقت، فيعني للغدا كلش انمردت مرد. هنا طبعا اجيت لغرفة الولد، عزلتها ولملمتها شوية، وبعدين غيرت الشراشف مالتها ونظفتها. طبعا شوية البرد مخلي يعني فد كسل، اني يعني الصبح قوة اقوم للشغل والله من قد ما باردة، وخو الصوبة اترسها وتبقى يعني معلوقة لليل، اترسها نفط واعلقها بعد لليل، من نريد ننام يلا اطفيها. هاي صار تقريبا 3 ايام احنا هيجي ما اطفيها، وكلش باردة. فبعد قلت هي مدام معلوقة هم تدفي البيت، وهماتينا تستوي اللوبيا عليها. هنا هاي الشراشف النظيفات راح اخليهن للقريولات. وهاي الغرفة مالت الولد نظفتها ورتبت القريولات وكملت. طبعا حبايب قلبي كلش اشكركن على التعليقات الحلوة اللي تدل على طيب اصلكن واخلاقكن الحلوة، ويعني كلش اشكركن على هاي التعليقات الحلوة. واحب هم ارحب بالمشتركين الجدد واقول لهم اهلا وسهلا بيكم ونورت القناة. وهنا انا هاي بلشت اسوي نقعت الخبز، شوف شلون مستوية استاو حلو ممرودة مرد. هنا أنا سويت لهاي الفرقاعة، بعدين هم طقيت بيض وخليت عليها. وهذا الغدا كان، وسهمنا وسهمكم ألف عافية. طبعا ما كان عندي طرشي، فيعني هاي على الموجود طماطة وليمون، وخير ونعمة من رب العالمين والحمد لله والشكر. وخلصنا الغداء. هنا طبعا المكناسة الكهربائية ما تسحب زين، صايرة بعد تكرمون بيها هواية، صارت تراب ووساخة، قلت خلي أطلعها أغسلها. الولد تغدوا وناموا، بعد ظليت أنا بالبيت أروش أعزل وأنظف. هنا طبعا المي كان كلش قليل، هم شلع قلبي بالغسل، لأن هم غسلت الطارمة نظفت باب البيت فشلع قلبي، وكهرباء ما كان اكو حتى اشغل الماطور. وهاي هنا أنا متروسة تراب، يعني راد لها مي قوي حتى تنغسل زين، بس يعني أنا بعدين غسلتها. هنا يعني ما بينت شلون غسلتها، بس لأنه ايدي الثانية لازمة بيها الموبايل وهاي الايد لازمة الصوندة، فما سيطر. بعدين يعني لزمتها وفركتها زين ونظفتها. طبعا حبايب قلبي اعتذر على ذاك الفيديو، كان الصوت يعني انا من سجلته وحطيته. يعني كان الصوت زين، ما اعرف شو من نشر الفيديو الصوت يعني تقريبا نص الفيديو الصوت رايح مالته، فانا اعتذر يعني عن الخلل اللي صار. وهم احب اوضح تعليق المتابعة، دائما تسألني هذا السؤال واجاوبها أنا يعني بالتعليقات، بس هسه من خلال الفيديو راح اجاوبها. دائما تسألني انتي ام جعفر وشون زوجك ابو سجاد؟ فاقولها حبيبتي انا ابني الكبير سجاد وابني الوسطاني جعفر. فجعفر لما فتحت القناة هو اللي يشتغل، يعني يرتب لي الفيديوهات، واللي اللقطة مثلا ما اريدها يقصها، يعني هو اللي يرتب الفيديو. فايش قال لي؟ قال لي ماما انا مدام انا اللي اشتغلت بها سمين القناة ام جعفر. قلت له عادي ماما، انت ابني وسجاد ابني فماكو فرق. لذلك سمينا يعني سميت القناة ام جعفر، واني المعروفة هناك كلها تصيح لي ام سجاد، فلذلك من اذكر زوجي يعني اقول ابو سجاد. هسه حبيبتي صار واضح، دائما تسألني تقول لي شنو الفيلم؟ انتي ام جعفر وزوجك ابو سجاد، فهذا الفيلم حبيبتي هسه عرفتي يا عمري. وهاي مثل ما قاعد تشوفين خلصت المكناسة نظفتها وغسلت الطرمة، وهاي بابنا هماتين شوي نظفتها. طبعا أنا قبل لا أرشرش هيك لبست عباتي وطلعت نظفتها، بس ما صورت يعني، بس هاي من رشيتها بالصوندة. ومسحت الصالة والبيت أنا من جواها منظفته، معين الغدا غسلتهن، وبعدين هدرت شاي وشغلت، لا هي الصوبة أصلا مشتغلة يعني. هاي الصالة هم مسحتها، وهاي الشاي هم هدريت العصرية. وهنا قعدنا نشرب شاي وسهمنا وسهمكم العافية. وطبعا قعدنا يم الحنينة، بعد هي كل قعدتنا يمها أم الدفو يم الصوبة. وإن شاء الله يعجبكن هذا الفيديو، وإذا عجبكن هم لا تنسن اللايك والاشتراك، وأكون ممنونة من عدكن. ولي هنا وأقول لكن مع ألف ألف سلامة.